سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، صحتكم لاباس، اموركم هانيه؟ البنات نتمنى تكونوا في احسن الاحوال يا ربي. اليوم جيت نوريكم التخفيضات ديال الدي، وشكرا لكم البنات بزاف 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 اللي كتعاونوني وكتشجعوني باش نزيد للقدام في هذه القناة المتواضعة اللي يلاه بديناها. شكرا لكم البنات بزاف، ونتمنى تشاركوا في القناة اللي باقي ما اشتركتش في القناه. الله يعطيكم الخير، شكرا لكم والله يسهل عليكم ويخلي لكم وليداتكم. المهم البنات نمشيو لهاد les moules هادو اللي كاينين تاع الفران اللي زوينين البنات، وكانوا دايرين 9 ديال الاورو و10 وردوهم غير ب6 ديال الاورو. وكاين هاد الزليفات البنات اللي فيهم شحال كاين من وحده، اربعة ديال الزليفات البنات ها هما دايرين 3 ديال الاورو، كانوا دايرين 6 ديال الاورو البنات. وكاينين هادو تاني، هاد الميزان هذا مثلا اللي كتبغي هاد الميزان هذا باش تعبر به الطحين اولا شي حاجة، صراحة هذا كيساعد بزاف. هاد الميزان هذا داير 11 ديال الاورو، كان داير 21، قولوا تقريبا 22 ديال الاورو، وردوه ب 11 ديال الاورو. البنات الله يعطيكم السر، اللي كتفرج في الفيديو باقي ما تشاركاتش تشارك معنا. المهم البنات غادي نوريكم واحد الحاجة مهمة اللي هي صراحة عجبتني بزاف، ما نعرفش شكون اللي جبد هذه هنايا حطها، ما عرفتش شكون اللي جبدها. المهم انا باقي ما عرفتش كاع فين هي كرتونة نحطها انا هكا، نوريكم غير الكرتونه. انا غادي ناخذ وحده لانهم ردوهم غير ب5 ديال الاورو. غنوريكم في هذه اللي مجبوده، ها هي نتاع الغسيل ديال الوجه، زوينة البنات. كاين في هذا اللون الازرق وكاين هذه الغوزيه هذه ردينها، لا هذا راه ماشي الثمن لانه ما ردينها غير ب5 ديال الاورو، كانوا ردينها ب7 ديال الاورو 50، ولكن من بعد ردوها غير ب5. غادي ناخذ وحده صراحة زوينة، وحتى الكبر كبيرة شوية يعني تقدري تتحكمي فيها، ودايرين فيها deux zonas ديال limpieza، يعني تقدري بها تغسلي بها يعني جوج مناطق ديال النظافة التنظيف ولا النظافة ولا ما نعرف، و zona ديال ال masaje يعني جوج جوايه ديال التنظيف، يعني الجهة منا ومنا بجوج، يعني ماشي غير جهة واحدة اللي فيها باش تقدري تنظفي، وواحد الجهة لل masaje، يعني واحد الجهة لل masaje، وهي راه électrique، هي راه électrique البنات كتخدموها بالحجره. وهذه حتى هي عجباتني صراحة زوينة فنه البنات. هذه ديال ال masaje ديال الوجه دايرة 10 ديال الاورو، كان دايرة 19 قولوا 20، ما عرفتش كينقصوا لينا هذاك السنتيم ولا ما عرفت، زعما راه داك السنتيم زعما راه قضاو باش تبان لينا داك 19 تبان لينا 20. حتى هي راه كتشعل راسها وكتبقى كتخدم، راه كاينه في الدي. كاين هاد ال manteles اللي زوينين حتى هما، شوف من الداخل صراحة انا ما كيعجبونيش هادو اللي كيكون فيهم هكا من الداخل، كيعجبونيش دغيا كيتوسخوا، ولكن هما صراحة اللوينات ديالهم زوينين فنين. كاين هاد ال trapos البنات هادو تاع باش تاع الطوموبيل، شحال كاين؟ جوج ردوهم باورو 50، كان دايرين 3 وردوهم باورو 50. كاين هاد البيغاتينات البنات هادو ديال الوليدات، هما دايرين غير اورو 50، صراحة زوينين زوينين. هادو ديال هادو حاطينهم على حسب اللي عندهم الكليبات. انا صراحة خاصني ناخذ واحدة على حسب ولادي. كنخرجوا كيهربوا لي، كنبقى شد هنا شد لي، خاصني ندي صراحة واحد الجوج. هاد المعطره البنات زوين اللي مستعملاه، ترد علينا الخبر. انا ما استعملتوش صراحة، ولكن باين فيه زوين لان الثمن ديالو كان داير 3.24، ردوه غير باورو و99، ردوه باورو 99. البنات تبقاو تمشيو لل tienda ات وتقلبوا وتشوفوا، لان كيكونوا شي حويجات كيديروا فيهم ال rebaja بزاف. يعني حتى انايا صراحة كنمشي نتقدى غير من ميركادونا، دائما ميركادونا، ولكن كاين حويجات اللي زوينين صراحة، لا في الدي ولا في ليدر كيكونوا زوينين بزاف وكينقصوا، هما كيديروا بزاف ال rebaja. ال anacardo البنات crudo خضر دايرينو ب3.59 اورو. غادي نقول لكم شحال فيها، 350 غرام. زوينة صراحة، ثمن مناسب. النص ديالها هكذا في ميركادونا كيدير قريب 3 اورو. وهاد الحويجات اللي كيحطوهم البنات هنا دائما راهم كيديروا، كاين ديال اورو كاين ديال 2 اورو، بحال هادو اللي من هنا دايرين اورو، هادو كلشي دايرين اورو 99 سنتيم. زليفات صراحة فنين، شوفوا زليفات البنات كي دايرين. كاين هاد اللوين وكاين هاد ال rosé هذا وكاين ال gris. زوينين هاد اللوينات البنات. كيكونوا حاطين هنايا حويجات ديال اورو. وكاين الازرق، ها هو كاين حتى الازرق، ها هو كاين هاد المربعين حتى هما، ها هما زوينين. والحويجات تاع 2 اورو كيكونوا حاطينهم البنات من هنايا من هاد الجهة هادي، حتى هما كيكونوا دايرين بزاف ديال الحويجات زوينين. نشوفوا هاد الكيسان ديال القهوة هادو 3 ب2 ديال الاورو، ها هما. والبنات اللي كيقلبوا على هاد البابيل هذا اللي كتبغيو ديروه في سميتو في ال micro-ondes، ها هو كاين هنايا في Aldi. ها هو البنات، ما عرفتش papel para frigideira، ما عرفتش شحال فيها، فيها 20، فيها 20، فيها 20 ب2 اورو 59. صراحة كاينين يعني في AliExpress او لا في Shein بثمن يعني رخيص، كيكون فيهم عدد كثير وقل من هذا الثمن. ولكن اللي يعني ما كانش عندها شي pedido ولا شي حاجة وبغات تشريهم غير من هنايا، تشريهم غير من هنايا. كلشي هاد البنات اللي كنوريكم راه في Aldi البنات، هادشي كله راه في Aldi. ممكن هاد الكويسات البنات اللي زوينين 6 6. نشوف هاد الباكيه راه وحده فيهم محلولة، نشوفوا راه ماشي حنا اللي حليتها انايا، ما حليتهاش بصح لا لاصقه يا ربي ما نقدرش نحلها. البنات شي مرة كاين يقول لك لا حليتي القابسه ولا شي حاجة، انا راه ما حليتش. هنا كاينين الطباصل، في هذه الطباصل دايرين حتى هما فيهم 12 الطباصل، كاين 12 بياسه ب10 ديال الاورو. وهادو زوينين البنات، شوفوا هاد الكويسات شحال زوينين، دايرين حتى هما 10 ديال الاورو. الاورو كاين في القهوي وكاين في هاد الزرق، هادو زوينين صراحة البنات، فنين. البنات شوفوا هاد القرعة هذه ديال العصير، هذه راه ب2 ديال الاورو، زوينة حقيقة فنه. شوفوا البنات كيفاش داير الشكل ديالها، فنه ب2 ديال الاورو، واعرة فنه البنات، والله الا زوينة البنات، فنه ومنقوشه، وحتى الديكور ديالها فنه، والله الا زوينة عجبتني انايا. واقيلا غادي ندي شي وحيده. انا نهار التالي غنلقى راجل هاز لي باليزاتي ويقول لي زيدي مع الطريق، خليتيني ودريتيني. والله العظيم ما كنشبعوش من الماعن اللي بحالي تكتب تعليق، اللي بحالي تخلي لي شي تعليق، واش غير انا ولا كاع عباد الله. شحال من حاجة كتكون عندي وكنبقى تعجبني واحدة اخرى، كان صراحة كناخذها. هاد المقالي البنات هادو زوينين بالنسبة مثلا الشوا، او لا بغيتي ديري فيها حتى البانيني الطاكوس ولا شي حاجة، ما كانش عندك الاله كتستعملي غير هاد المقله زوينة. هذا البنات انا كانت عندي، واخا عندي الاله ديال الباني ديال الطاكوس كنستعمل هاد المقله لان كتجيني سهلة. وبالنسبة لهذه انا كنت خديتها البنات هذه عامين وراه باقيين كيجيبوها لحد الان كيجيبوهم. هذه كتحيد لها اليد وكتقدري تدخليها للفران، يعني باش تكونوا عارفين تقدري تسرحي فيها الحيمه ديالك ولا الخضيره ديالك وكتدخليها للفران، وغليظه البنات وثقيله. هذه زوينة البنات، الثمن ديالها 15.99، صراحة ثمن جد مناسب. كاين هاد السوبيرات البنات ها هما دايرين 3.99، فيهم 6. العصاره ديال القهوة دايرة 54، ها هي. وكاين هاد المقوصه اللي خاصها شي مقص، كاينه هذه البنات ديال التقشار ديال البطاطا اولا التقطاع ديال خيزو، هذه اللي من هنايا هذه راه فيهم 3. لما بغيتيها كاين الماس، ها هما الماس. غناخذ بعدا انا حيت عندي خصاص في الماس، والله عندي خصاص، ناخذ بعدا والله العظيم كيتوضروا لي عندك الماس والمعالق والفراشط، ديما موضرين لي انايا، ديما عندي النقص فيهم. كاين هاد الشبيكات ديال اللواني البنات دايرين 8 ديال الاورو، ها هما 8 ديال الاورو. كاين هادو البنات اللي باقية ما اشتركتش معايا في القناة تشارك معايا، الله يعطيكم الخير والله يرزقكم يا ربي ويخلي لكم وليداتكم في هذه القناة المتواضعة ديالي. وحاولوا تشوفوا البنات الفيديو حتى الاخير، لان يلاه بديت القناة، وكما كتعرفوا ان اليوتيوب فيه شروط كثيرة باش انكم عاد تكملوا الشروط باش عاد تقدروا يعني توصلوا لهذاك الشيء اللي باغيين نوصلوا له. خاصو بزاف ديال الوقت، بزاف وبزاف ديال السوايع، وبزاف يعني بزاف بزاف بزاف، كنقول يعني عامين ولا عادي لو وصلت لهذاك الشيء اللي خاصني نوصل له، عاد نكمل الشروط يعني اللي طالبين هما. المهم البنات هادو manteles البنات، شوفوا هادو تاني، هادو ديال ال maquillaje باش تديروا يعني ترتبوا ال organizador multiusos، يعني تقدروا ديروا فيه المكياج، تقدروا فيه ديروا الذهب ديالكم، تقدروا داير 8 ديال الاورو، زوين صراحة زوين. البنات اللي كتقلب مثلا على الرشاشه، ضاعت لها الرشاشه اولا شي حاجة تاع الدوش، كاينه هنايا ها هي. وشنو عاد اخر البنات؟ ها هو كاين هادو ثاني ديال المانيكور، يعني ديال الضفيرات، فيه كاع هادو اللي غتحتاجوهم. دايرين 19 ديال الاورو، دايرة 19. ها هو كاين هذا ديال depiladora facial، يعني ديال الحجبان، الا بغيتو تحيدوا الشعر يعني من الحجبان، داير 6 ديال الاورو. ها هو. وكاين هاد البيستوله ديال المساخي، اللي بغات تمساخي مثلا يديداتها هكذا، هاد البيستوله ديال 24 ديال الاورو. المهم صافي البنات، كاين هاد الكساوي اللي بيجامات هكا نتاع الدار، شورطات وهذا، دايرين 6 ديال الاورو، يعني conjunto شورت ديالو الفوقاني. كاين هاد الكسيوات ثاني بحال هكا، ها هما فين مصورين. صراحة الثوب ديالهم زوين، هذا ثوبهم زوين، زوين الثوب ديالهم، يعني خاصها ضروري تلبس مع سروال بالنسبة للبنات المحجبات وهذاك الشيء. وكاين هادو ديال الوليدات الصغار. المهم البنات شكرا لكم بزاف، وان شاء الله هما هاد السبردينات الثاني منقصين فيهم، يعني ماشي بزاف، ردوا منقصين فيهم 13%، يعني ب 13 ديال الاورو ديال الوليدات الصغار. ها نتوما كاين حتى هاد الشورطات. المهم البنات شكرا لكم بزاف، وشكرا شكرا شكرا لكم بزاف، ومرة اخرى ان شاء الله يا ربي نجيبكم الجديد باذن الله.